العاصمة عم توقف المحاولات لحتى ترجع للسلطة بأسرع وقت، لهيك بتنشر إشاعة أنه اسكندر ابنه لرشيد مو ابن السلطان. السلطان عنده استعداد يعدمه لرشيد ويسلم العرش لآلتان. آلتان مو حابب يشارك بالمؤامرات اللي بالقصر، وبيقترح على ماريسا تسافر معه على روسيا، بس ماريسا بترفض من بعد ما عماها حب السلطة. اسكندر بيهرب من القصر، بس باشكورت ما بيقبل يستقبله وبيقلعه من بيته. مانيفا وأنا بيلتقوا باسكندر وبيقرروا يروحوا كلهم سوا لعند غولي خان. مولاي السلطان، أنا من واجبي خبر حضرتك إني بعرف هلأ وين متخبي اسكندر. متخبي؟ لكان هو هرب. هذا اعتراف بالذنب وانت عم تدافع عنه. وإذا يعني هرب يا مولاي، أكيد خايف على حاله. معناتها في سبب يخليه يخاف، وما راح اتفاجأ إذا طلع بيعرف مين أبوه. الظاهر اتفقوا علي هو والحقير رشيد. أنا بعرف كيف حاسبهم. ما في داعي نتسرع بهيك اتهامات مولاي، نحن لهلأ ما عنا دليل على هالكلام. انت على طول هيك متردد. لازم تتخلص من هذا العيب إذا كنت ناوي تحكم هاي الإمبراطورية. وين متخبي هذا الجبان؟ هو ببيتي، إذا حضرتك بتأمر هلأ بروح من أجيب. شان شو بدي إياه؟ بكرة ناوي أعدم هذا الحقير اللي طلع أبوه، بس هو في ينقلع لمحل ما بده. ألتان، بتخبر الحرس ما يدخلوا لعندي إذا أجا يتوسط لرشيد، بس تعمل مثل ما عمل لك. مالي طايق شوفه. ما عملته هي كسر لي قلبي. أنا كنت كتير حبه وكنت معلق كل أمالي عليه، بس بلا غير طلع ماله ابني. روح خبر شريف باشا. تحت أمرك مولاي. بدي ذكرك إنه لولا اسكندر كنت لهلأ بالسجن. إذا بتسمح لي بدي أذكر حضرتك إني جاهز لخدمتك مولاي السلطان. خلاص اتركني. شايفة شو يلي صار معي؟ أمي اللي حبيتها وطول عمري كنت مشتاق لها طلعت وحدة خاينة، وأبي كمان خاين وأنا طلعت ابن غير شرعي. لو هالشي كانوا بيعرفوه من قبل كانوا قتلوني وأنا ولد صغير. اسكندر، ما خطر عبالك تفكر ليش رشيد اعترف تحت التعذيب؟ خطر لي، وهذا اللي محيرني. والسلطان صدق حكيه. ايه بس انت ما رجعت حكيته للسلطان. لأنه أنا بعرفه منيح، هو ضد عقله إنه يفوت أي حدا على الحرملك تبعه. ولو قوانين زمان لساتها ماشية كانوا عدموا الكل بدون أي رحمة. يا لطيف على هالوحشية. أنا؟ خلينا نرجع على روسيا. إيه، أنا بصير حرس حدود وأنتي ست بيت، ونعمل مزرعة لحالنا كمان، ما نحط فيها دجاج وعنزة مثل اللي عند لبوشة بالضبط. هلأ يمكن صعب عليكي تتركي حياة القصور وترجعي تعيشي حياة الفقر والتعتير بالضيعة. لا، أنا كنت ناوية أعيش معك بالقصر وحتى بالضيعة، بس برأيي لازم تقاتل قبل ما تستسلم. إيه، معك حق. أنا لازم روح على القصر وأحكي مع السلطان. طيب عمهلك شوي، ما تروح هلأ. أنت بتعرف إنه السلطان بينام على بكير، وأنت كمان لازم تنام وترتاح. بكرة الصبح بتروح لهنيك وكل شي رح يكون منيح، ولا يهمك.
تعالي لعندي. فيرا، فيرا، قومي فيقي إذا بتريدي. فيرا، شش. فيرا، حقك علي. اسمعيني، لو سمحتي أعطيني خاتمك، بحاجته أنا رح رجع لك يا. مشان شو بدك يا؟ شو ناوية تعملي فيه؟ بدي روح على القصر لأحكي مع ألتان، غير بهالطريقة ما فيني أوصل له. إذا عم بيلاحقوا اسكندر معنا يمكن يقبضوا عليكي. يمسكوني أنا أحسن ما يمسكوه. ما حدا غير ألتان بيقدر يساعدنا. أعطيني الخاتم إذا بتريدي. خدي يلا. يسلموا إيديك. ديري بالك على حالك. بتشكرك من قلبي. لوين رايحة؟ بدي روح شوف ألتان. السيد آلتان ما بعت وراكي. مو من حقك تجي لهون. يلا روحي قبل ما يقبضوا عليكي. فيكي تتفضلي يا خانو. شكراً إلك. صباح الخير. صباح الخير اسكندر. صباح النور. شو وينها أنا؟ ليش ما كانت معك؟ لو هي كانت معي أكيد ما كنت رح أسألكن. راحت على شي محل وأنا نايم؟ أنا راحت من الصبح على قصر السلطان. ليش هيك عملت المجنونة؟ أكيد رح يمسكوها. أنا لازم روح رجعها. اسكندر ما فيك تروح ما لهي. حدا يمنعني. ألتان، حاول تعمل شيء إذا بتريد. متأكدة إنه السلطان بيسمع منك. السلطان ما عم يقبل يرد على حدا. مفكرتيني ما حاولت أحكي معه؟ السلطان سليم هلأ حاسس بالغدر والخيانة كمان. تعرف، اسكندر ما له علاقة بهالقصص. على فرض إنه هالإشاعة طلعت صح، ما حدا فينا كان بيقدر يختار أهله. الغريب إنه هاي القصة طلعت بهذا الوقت، من وقت ما اسكندر بعت رشيد على السجن، لأنه كمان ما في ولا دليل على إنه رشيد متورط بمقتل أمه لاسكندر. اسكندر بينفعل بسرعة مثل أبوه. أنا عم بحكي عن السلطان سليم. بدي أسألك، هلأ أنت مصدق إنه اسكندر بيكون ابنه؟ أنا هاي القصص بتصير بالحياة.
صدقيني أنا كتير حابب ساعده لاسكندر، بس هو اللي هرب، وهذا الشيء اللي خلى وضعه أصعب. السلطان اعتبر هروبه دليل على صحة الإشاعة. بدي أعرف كيف السلطان سليم سمع بالموضوع؟ اللي أنا بعرفه إنه القصر مليان بالمخبرين، بس بدي إياكي تروقي شوي، وما في داعي تزعلي من هلا. أنا متأكد إنه السلطان رح يهدى ورح يرجع يتعامل مع الموضوع بطريقة صباح لا تؤاخذوني، أنا قاطعتكم. انتوا كيف بتسمحوا لها تفوت لعنده؟ نعتذر يا خانم. ولا حرف. انتوا بتعرفوا انه هي هربانة من الحرم ليك؟ ما بنعرف يا خانو. هي مو هربانة، عطوها هدية لواحد من الحرس. انتوا ما بتفهموا. هي ما كان لازم تشوفك هون. لا تخاف علي، هلأ فيني روح من هون وما حدا بيقدر يحكي معي. ما فيكي بعد اللي صار. انتوا لازم تقبضوا عليها فوراً. خليكي هون لبين ما أرجع. فاتت على القصر بطريقة مو قانونية. بدك نطالعها من غرفة آلتان بيك؟ انت أطرش؟ ولا بدك تصير أطرش؟ عمتي من شو معصبة؟ انت لسه ما عرفتي؟ أنا رجعت على الحرم لك. بس والحرم لك بخص السلطان سليم، يعني بخصني لإلي. لهيك طلبتها لتقضي معي الليل كله. وهي هلأ جاريتي، وبدها تضل قاعدة بغرفتي براحتها كمان لحتى أصرفها. حكي واضح؟ واضح يا بيك. بتضلوا واقفين هون، ما بدي حدا يضايق أنا خانم أو يزعجها، مفهوم؟ أمرك يا بيك. ممنوع تفوت يا بيك. أنا فايت أحكي مع السلطان، حتى لو بدكم تقبضوا علي أنا بدي أحكي معه بالأول. بعتذر منك يا بيك، بس عندي أوامر أمنعك تفوت. قل لي مين هذا يلي بيسترجي يمنعني إني أتفتل بالقصر تبعي؟ يا بيك هي الأوامر من مولاي السلطان سليم، أنت ممنوع تفوت على القسم الخاص فيه. شو السلطان خايف مني؟ مولانا السلطان ما رح يستقبلك. تفضل. منيح اللي اجيت، كنت بدي ابعت لك خبر. انا فكرت منيح وجاهز اعلن عن قراري. اسكندر ما له حق بالعرش من اليوم. مولاي السلطان، ما في داعي تحكي شي لاني بعرف اللي جواتك. القرار كان صعب علي اني اخده. أنا كمان عم أتعذب، بس هذا الموضوع انحسم، وهذا آخر كلام. أنت رح تصير السلطان بس بشرط. شو الشرط؟ لازم ترجع أحكام الإعدام بالدولة، ورشيد بينعدم فوراً. وإذا ما قبلت مولاي؟ شو يعني ما رح تقبل؟ تصير سلطان ولا تعدم رشيد؟ الشغلتين سوا، بتوقع أنهم مرتبطين ببعض. إذا ما رح تقبل ساعتها رح سلم العرش لدينيس أو ماريسا. مو أنت طلعت قانون بيسمح للمرأة تحكم؟ أيوة، بتذكر إنك قلت عني غبي. إيه، بس هالقانون هلأ إجا وقته، لأنه الظاهر هالنسوان عندهم قوة وثقة بالنفس أكثر منك. مولاي السلطان، هلأ بدي أترجاك تسمعني. عم أسمعك، قول اللي بدك إياه، بس ما رح غير رأيي. أنا بدي أترجاك أنك تروح تحكي لآخر مرة مع رشيد. هي الإشاعة اللي بتقول إنه رشيد أبوه لاسكندر ما في دليل على صحتها.
رشيد باشا إنسان محترم، ولما يعرف إنه رح ينعدم أكيد رح يضطر يقول الحقيقة. صح، رح يعترف. بس إذا طلعت هي الحقيقة شو الحل؟ أنت ناوي تبهدلني وتفضحني يا علتان؟ ليش؟ أنت فيك تروح تسأل خادمك إذا كان له علاقة بالمرة اللي بتحبها واللي أنت بتموت عليها، وإذا قال لك إيه وبعدين ضحك بوشك بطريقة خبيثة، كيف بعد هالشي رح أقدر أطلع بعيون شعبي؟ لا، ما بدي روح أسأله ولا بدي أشوفه. رشيد لازم ينعدم اليوم. ساعتها بس رح أقدر أعيش وأنا مرتاح. القرار هلأ عندك. شريف باشا، شو القصة؟ ليش ما عم بيخلوني فوت لجوا؟ أوامر مولانا السلطان. السلطان مو حابب يشوفني يعني؟ هو طلب منكم تمنعوني؟ مو من صلاحياتي لناقش رغبات وأوامر مولاي السلطان، الله يطول بعمره. شريف باشا، وشو مشاني أنا؟ ما رح تقبض علي؟ في مجال إنك تجاوبني؟ شريف باشا، هلأ أنا مو من حقي أعطيك أوامر، بس بدي منك تجاوبني على سؤالي. شو صار مع حبيبتي؟ خاف الجواب اللي عندي ما يعجبك. تفضل قلي. ألتان باشا الحقيقة أخذها لعنده واعتبرها جارية من جواريه، وهلأ هي موجودة بغرفة نومه. اتركوني فوت لعنده، عملكم اتركوني، أنا لازم فوت أحكي معه ضروري، أنا لازم أحكي مع مولانا السلطان. شريف باشا خليني فوت. بعتذر من حضرتك يا اسكندر بيك. مو من حقك تساوي هيك، انت كيف بتتجرأ؟ لوين اخذيني؟ اتركوني احكي معه، انا جاي مشان اخذ حبيبتي انا. المفروض درجة الحرارة بقلب الغرفة ما لازم تنزل عن 22 درجة مئوية، وإلا هدول المواد ما رح يتفاعلوا مع بعض ورح يضلوا مكونات منفصلة. تمام؟ برأيك هذا الشيء حقيقة؟ شو قصدك، إنه المكونات ما بيتفاعلوا بدرجة منخفضة؟ هي الحقيقة. عم بحكي عن رشيد، هو كان على طول كتير منيح مع اسكندر والكل بيعرفوا هالشي. معقول بالأخير يطلع أبوه؟ هو من وجهة نظر علمية بهالقصة ما في شيء مستحيل. بس أنا برأيي بشوف هذا الحكي منطقي أكتر. منطقي؟ شو بتقصد؟ هلأ فكري بالقصة. لما انولد اسكندر السلطان كان رجال كبير بالعمر وما كان في عنده أولاد قبله. والمرة كانت كتير حلوة، التقت بشخص محترم وظريف. التاريخ مليان بقصص الحب والخيانة. ولساتها مستمرة لوقتنا هاد. بزعل اسكندر، كان رح يكون من أحسن الحكام يلي وصلوا للعرش. شو رح يصير فيه هلأ؟ دكتور، لو سمحت تفضل معي فوراً على السجن. شو؟ شو بده مني أنا؟ بدك تشوف رشيد باشا يا دكتور، هو اللي طلب تروح لعنده. طيب ما تقول هيك من الأول. شو تاف؟ خد معك قنينة الدواء، رشيد باشا بيكون مرضان من كتر التوتر. معك حق، من فرحتي إنه ما رح يحبسوني نسيت إنه يمكن يكون مرضان. نفدنا.
منيح إنك جيت يا دكتور. حاسس إنه فيك شي؟ لا تخاف، أنا كتير منيح. طلبتك لأحكي معك بموضوع جدي. قررت أكشف لحضرتك السر تبعي. ليش بدك تقوله لإلي؟ بتمنى ما تفهمني غلط، بس بيقولوا إنه إذا الواحد عرف أسرار الآخرين بيكون عم بيخاطر بحياته. لأنك دكتور، وهلأ رح تفهم عن شو عم أحكي. أنا بدي أعترف لك بسر عني كنت مخبيه طول حياتي عن الكل. طيب شلون بقدر ساعدك؟ هلأ بدك تكشف علي وتخبر الكل بحالتي. أنا ما كان لازم أتركه يروح وراها. ما كان فيكي توقفي. برأيي ما في داعي ننطر اسكندر. السلطان كتير زعلان منه. شو صار معك؟ وين أنا؟ ما سمحوا لي فوت شوف السلطان، وقلتان أخدها لآنا وعملها جارية عنده. يعني السلطان رح يرجع يسلموا السلطة لإله؟ لا، هاد الحكي ما بصير بالمرة. أنا هلأ رايحة على القصر وبدي أحكي مع ابني. هو ما رح يرد عليكي. شو قلتي؟ انتي امه لآلتان؟ حبيبته لأبي الروسية؟ يعني أنت بتكون ابنه لمصطفى؟ فعلاً بتشبهه. بشبهه. بتمنى ما أغلط بحياتي مثل ما غلط هو. أنت عم تظلمه لمصطفى بهالحكي يا قولي خان. لا، مو قصدي. هو أعطاني كل اللي عندي، بس انتي أنا طول عمري بكرهك، وهلأ بتنقلعي من بيتي. رح روح. أنت روح. أنا رح روح معك. بدي إياك توصلني لعند ألتان. طيب خدوني معكم. خليكي هون بهالفترة. امشي. جماعتكم لأمر كتير مهم. أنا سابقاً كنت مقرر أني سلم عرش السلطنة لوريثي اسكندر، اللي أنا كنت معتبره ابني الوحيد. وهلأ صار في ظروف جديدة بتمنع اسكندر من إنه يكون وريث للعرش. للأسف لازم خبركن إنه كان في بين رشيد باشا وأمه الاسكندر علاقة مالها. على مهلكن، استنوا شوي، شو عم تعملوا؟ انت كيف بتتجرأ تقاطع مولانا السلطان وبتفوت بهي الطريقة؟ أنا بترجاكم سامحوني، بس الحكي اللي عندي له علاقة مباشرة بالكلام اللي عم يقوله مولاي السلطان. قول يا شوتاف، كلنا عم نسمعك. أنا من شوي كنت عند رشيد باشا، كنت عم أفحصه وهو بريء من هي التهمة. هو ما عنده القدرة لهيك. شو معنات هذا الكلام؟ أنا دكتور وبقدر أكد هذا الكلام. وقت كان رشيد باشا شاب صغير، كان وقتها بده يشتغل بالحرملك، وكان الشرط لحتى يشتغل إنهم يخصوه. جايانا خانم، العفو منك مولاي السلطان. لما اجت هي لهون على الحرملك، كان وقتها رشيد باشا هو الصدر الأعظم للدولة، بس
بس كان مخصي. أنا عندي طريقة لنفوت على القصر. ما فيك تروح إذا السلطان متضايق منك. بس أنا لازم ساعد أنا. ألتان ما رح يعمل لها شي ويأذيها. ما بكفي إنه أخذها لأنا وعملها جاريته وقضت الليلة عنده، شو بدي استنى أكثر؟ شو يعني هو خلاها عنده بالغصب؟ ما بعرف، بس أنا أول ما أشوفه بدي اسكندر استنى شوي. هي الأوامر مو علي، أنا عم أقول لك بدي فوت. شو بلاقيكي هون؟ يعني ما مشي حال الأول جيتي على الثاني؟ ماريسا صدقيني أنا شو كنتي؟ أنتِ ما رح تقدري تعملي شي. يعني هلأ صارت هي جارتك المفضلة؟ أنا بس كنت بدك تروقي شوي ماريسا. أنا مالها جاريتي. أنا قلت لهم هالحكي كرمال أحميها. شو عم تعمل هون؟ كيف وصلت لعندك؟ كان بدها ياني ساعدها. منيح اللي اجت لهون. كل التهم طلعت باطلة. السلطان حالته صعبة، وأنا رايح جيب له اسكندر. أنت شو عم تعمل؟ ناوي تساعده لياخد مكانك؟ بيهمني اللي بده يقعد على العرش يكون هو الوريث الحقيقي. ديري بالك عليها منيح. ألتان أنا كان بدي أقول لك إنه أمك بتركيا. شو؟ مانيفا بالبلد؟ إيه. هي آخر شغلة كانت رح تخطر على بالي. طيب هو ليش ما حكى إنه هيك حالته؟ خايف من الفضيحة؟ طيب أنا شو بدي أعمل بحالي هلأ؟ اسكندر ما رح يسامحني. بس الحكي تبع الدكتور ما أنه مزبوط. شو؟ يعني الدكتور كان عم يكذب؟ إذا كان كذاب بدي خليهم يعاقبوه. الدكتور ما كان عم يكذب عليك. رشيد عن جد ما بيطلع بإيده يجيب أولاد، بس هو ما كان هيك على طول. بعرف إنه هو ما خلق مخصي، بس لما اجت جايانا على الحرم ليك هو كان الصدر الأعظم بالدولة. لهلأ بتذكر الوقت اللي إجا فيه رشيد لهون على هالقصر. كان شاب حلو كتير. وانت ليش عم تبكي؟ لأني كتير موجوعة. أنا ما حكيت هالشي لحدا من قبل، حتى لإلك، بس أنا كتير كنت حبه لرشيد. أنا كنت حامل منه. يا الله. طيب أبي كان عنده علم بهالشي؟ أكيد ما قلت له شي. كان رح يقتلني إذا عرف بعملتي. أنا بنته للسلطان العظيم، وهو كان شقفة خادم. بس أنا كنت عرفانة منيح إنه بعمرنا ما رح نكون لبعض. هو وقتها كان شاب حلو وكلامه ظريف، وكان يتغزل فيي ويعبر لي عن حبه لإلي، وأنا كنت بنت صغيرة ما قاومته. ما بعرف شو لازم أحكي، بس فيني أسألك شو اللي صار؟ شو عملتي من بعدها؟ أنا نزلته لهداك الولد. حبيبتي يا دينيس، تعالي يا أختي الصغيرة. ورشيد وقتها قال إنه هو رح يقصي حاله وما عاد بده يقرب من النسوان إذا ما قدر يكمل حياته مع حبيبته الوحيدة دينيس. بعدين اجت كيانا على القصر. صح ما كانت بتقدر تجيب أولاد منه، بس قدرت تسرق له قلبه هديك الحقيرة، لهيك أنا قتلتها بإيدي هدول. انت ما رح تقرر تعدمني هلأ؟ ما
بعد كل هالسنين يلي مرقوا، مو هيك؟ مو أنت أخي؟ روحي من وشي. اسكندر، ليش هيك عملت؟ اسكندر، السلطان اسكندر، انت لازم ترجع فورا على القصر. لا تقتله يا اسكندر. عم تمنعيني من قتله لأنه هو ابنك، مو هيك؟ شو مربطينك؟ ايه، الشريف باشا هيك بده، لأنه خاف إني انتحر بعد كل شي صار فيني. معه حق. شريف باشا من يومه بينتبه على التفاصيل. فيك تفهميني إمتى رح يطالعوني؟ ليش مين قالك إنه هن قرروا يطالعوك؟ كيف؟ ليش الدكتور ما قال لهم شي؟ أكيد بيكون خاف. لا ما خاف. الدكتور قال لهم كل شي وعمل كل شي طلبته منه. بس أنا كمان خبرته للسلطان على الحقيقة. حقيقة شو؟ إنه ضحكت علي وقت كنا صغار، مع إنه هالقصة صار لها زمان كتير. بس هاي الإهانة يلي عملتها أنت بحق سمعة عائلتنا ما بتنتسى بعد كل هالمدة. إذا هيك معناتها الحكم رح يتنفذ عن قريب. إيه، رح يتنفذ يا حبيبي. هالشاب الحلو وحبي الأول والأخير رح يموت. انتي ليش هيك عم تساوي؟ كنت مفكرك جاي تساعديني. طلعت غلطان. تذكر وقت تركتني ونسيت حبي ورحت حبيت هديك الأرمنية. لهيك كلياتكم سوا لازم تتحاسبوا، هي وانت وهداك الولد اللي اسمه اسكندر. يعني انتي يلي قتلتي جايانا؟ ايه، وأنا هلأ لا اقتلك وخلص عليك. لا تواخذوني، أنا يمكن إجيت بوقت مو مناسب. لا أبداً، منيح اللي حضرتك إجيت بالوقت المناسب. أنا كنت جاي أشوف ليش حضرتك لهلأ بالزنزانة. حكيت كل شيء لمولانا السلطان. يمكن الأمر لهلأ ما وصل للحرس ليطالعون. أنا رح روح فوراً عند شريف باشا. لا أنا بترجاك خليك قاعد معي. شو القصة؟ كرمال خاطري خليك هون، لا تروح وتتركني لحالي. إيه مو مشكلة، خلص إذا هيك حابب معناتها بضل. ايه خليك. شايفة هديك البوابة؟ في وراها حارس تركي
طيب أنا شو بدي بهالتركي؟ مبين عليه ما في معه مصاري. لا تخافي، هو بكل الأحوال ما رح يروح معك على محل. بدي تفتلي شوي قدامه وتدلعي له. لا تخافي على حالك، خدي هي مصاري. يلا روحي امشي. مساء الخير. شو رأيك تروح معي يا حلو؟ تعال. روحي يلا روحي من هون بيكون أحسن لك. إيه وليش هيك معصب؟ تعال لعندي لحتى راضيك ببوسة. عم تقولي إنه في مجوهرات بالكيس؟ ايه في كتير، هالكيس مليان. معناها هالكيس كتير كبير، لازم يكون تحت شجرة كبيرة. التراب هون شكله مو ظابط. هدول المجوهرات مسروقين من خزينة السلطان. أنا ما خبرتك هالحكي من الأول. بس كيف هدول وصلوا على روسيا؟ ابني اللي جابهم معه. الأتراك أخذوه مني وهو صغير وربي هنيك عندهم، وكان يشتغل صبي عند جواهرجي. هو عصب وكره الكل بعد ما عرف إنه أعدمه معلمه اللي كان يحبه كتير. هرب من هنيك وجاب معه هذا الكيس لهون. وابنك وين؟ قتلوه، بس قبل ما يموت وصاني رجعون لاسكندر. أنا بعرف قصة هدول المجوهرات، وهدول ما لازم يروحوا لاسكندر مع إنه هو ابنه للسلطان، بس المفروض يروحوا لبنت. شو معناته هالحكي؟ هدول المجوهرات انجمعوا خصوصي حسب وصية السلطان بعد ما ماتت جاريته المفضلة، ورح يكونوا من نصيب أول بنت بتنولد عندهم بالعيلة. أول بنت بتولد؟ وهلأ شو لازم نعمل؟ نحن لازم نرجع هذا الكيس باللي فيه على تركيا، على خزنة السلطان. ايه رح نطالعهم من هون. يلا ساعدين. سيد أنا شورفان. مو فاضي هلأ، عندي شغل. السيد أكيم إجا لهون وجايب بضاعة. قل له خليه يستناني. هالشيطان رجع بسرعة. ما رح ياخدون؟ ما رح خليه يفوت لهون. بعتذر إني تأخرت عليك، بس ما توقعتك تجي بهالسرعة. اجتني بضاعة جديدة فقلت لجيب لكم منها. يسلموا ايديك. وهي النقلة أنا دافع لك حقها من قبل. دافع لي؟ ايه معك حق، ما تشغل بالك، بيناتنا ما في حسابات. نزلنا كل شيء يا بيك. ايه كتير منيح. رح روح ارتاح شوي بالحديقة الشتوية تبعكن، بتسمح لي؟ بعتذر منك، هلا ما فيك تفوت على الحديقة الشتوية، عم ينظفوها لأنه. هلا عم تنظفوها؟ لك أنت شو شايفني ولد صغير قدامك لحتى تقلي عم ينظفوها بهالوقت؟ بعتذر منك يا سيد. مين بتكون أنت لتقلي ممنوع فوت؟ يا خادم، بس يرجعوا أسيادك على السفارة بكلمة واحدة مني رقبتك بتطير وما بيبقى لك وجود. روح من وشي. هيك لكان صارت القصة. كيف ما عرفت من الأول ليش أنت استقبلتني هون؟ أكيد لقيت الكيس تبعي. دير بالك يا أنو شرفان، حرام تاخد غرض مو إلك. الرب يحاسبك على هذا الشيء، بس أنا وحياتك ما رح أنسى لك إياها ورح أعرف كيف حاسبك عن قريب. يلا امشي. أنا رح خليهم هون إذا ما عندك مانع.
أنا اللي بيهمني بس إني نفذ وصيته لابني. هو كان حابب ترجع هدول الشغلات لأصحابها، بس إذا كان مكتوب بالوصية هيك فما في مشكلة. هالمجوهرات لازم تروح على تركيا بأسرع وقت. هون أنا ما فيني أحميهم، ما فيني أعتمد على الخدم. بالأخير هن مانن عسكر. أكيم مجرم وبيعرف إنه المجوهرات عندي، وأكيد رح يكون مراقب الطريق مع عصابته وناطرني. إيه بس هي مشكلة. لو كان عايش ديمتري ما كانت رح توقف بوشه أكبر عصابة. بدنا شخص أمين يقدر يوصلنا إياهم. حواليك حدا؟ فيودور سوتنيك، هاد حارس حدود وأمين.